السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نبدا واحد الكور على لي ماتريس. دونك هنايا عندنا واحد لا ماتريس كاري ا بي سي دي. هنا ماتريس عندها جوج ديال لي ليني، اللي الاولى فيها ا بي واللي الثانيه فيها سي دي، وجوج ديال لي كولون. لا كولون الاولى ا سي ولا كولون الثانيه بي دي. دونك في لي ماتريس كندويو على لي لين على لي كولون. واحد لا ماتريس كيمكن يكون عندها ان نومبر بي دو كولون et un nombre P de lignes. وكنقولوا بلي لا ماتريس elle est de taille n. عندنا des cas particuliers ou bien des matrices particulières. كنقولوا لا ماتريس كولون هي واحد لا ماتريس اللي عندها كولون وحده، وعندنا لي ماتريس لين c'est une matrice اللي عندها لين وحده. عندنا لي ماتريس كاري هو هذاك ان و بي متساويين، دونك نفس العدد ديال لي لين ايغال العدد ديال لي كولون بحال هاديك ماتريس كاري دوردر دو. عندنا لي ماتريس تريونغولير سوبيريور و انفيريور. بالنسبه للسوبيريور اللي هو لتحت من هاد لا دياغونال ديالها كلشي هنا زيروات، و لا ماتريس تريونغولير انفيريور فوق من هاد لا دياغونال هادي كلشي زيروات. عندنا لا ماتريس دياغونال حتى هي اللي هي حتى هي ماتريس كاري، و لي كويفيسيون لي فوق و لتحت من لا دياغونال كيساوي زيرو. ويمكن يكون عندنا مثلا هنا واحد زيرو ناقص واحد زيرو، وهادشي كامل زيروات. عندنا لا ماتريس ديدونتيتي هي لا ماتريس لي كويفيسيون ديالها هي واحد لا ماتريس دياغونال بعدا، و لي كويفيسيون لي دايزين في لا دياغونال كاملين كيساويو واحد. دونك هنا كنرمزو ليها دياغونال واحد واحد على حساب واش هي ماتريس ا دو لين دو كولون ولا تخوا لين تخوا كولون. دونك في لاديسيون ديال لي ماتريس مثلا عندنا واحد لا ماتريس ا و ماتريس بي. ناخدو ا كتساوي ا بي سي دي، بي ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم. كنزيدو كل وحده على الاخرى، كنزيدو زعما لا بروميير لين بروميير كولون عندنا هنا ا، في لا دوزيام ماتريس بروميير لين بروميير كولون عندنا ا بريم. دونك ا بلس ا بريم هي هادي، بي بلس بي بريم، سي بلس سي بريم، دي بلس دي بريم. و ا بلس بي ايغال بي بلس ا. نفس لو كا بالنسبة لا سوستراكسيون، لا درنا مثلا ا موان بي، نفس القضية بالنسبة لاديسيون. في البرودوي ديال لي ماتريس بجوج، جوج ديال لي ماتريس عندنا مثلا ا فوا بي اللي خدينا، هادي ا ديالنا هادي بي. كنديرو كنبداو بعدا هنا الا بغينا ناخدو نحسبو هاد الاولى. هاد الاولى هنا سي لا بروميير ليني و لا بروميير كولون. دونك اش كنديرو؟ كنضربو لا بروميير لين في لا بروميير كولون، هي ا فوا ا بريم بلس بي فوا سي بريم. هنا في هاد الثانية عندنا لا بروميير لين مي لا دوزيام كولون. دونك كنشدو لا بروميير لين و لا دوزيام كولون كنضربو ا فوا بي بريم بلس بي فوا دي بريم، ونفس لو كا بالنسبة لهاد التحتانيين. دونك إلا شدينا واحد لا ماتريس بحال هادي، ماتريس ا، وضربناها في لا ماتريس ديدونتيتي اللي قلنا باللي في لا دياغونال كيكونوا غير الوحدات، غادي تخرج لينا باللي ا في لا ماتريس ديدونتيتي
إيكال أ. لا درنا لو كالكول ولا غير عوضنا هادو بهادشي اللي كاين هنا، واحد واحد زيرو زيرو، غتخرج لينا بلي أ فوا هاد لا ماتريس ديدونتيتي إيكال أ. بالنسبة ل أ فوا بي راه ماشي بحال لاديسيون، إني با إيكال أ بي فوا أ. كاينة لا ماتريس انفيرسيبل، هي مثلا واحد لا ماتريس، إلا شدينا لا ماتريس أ وضربناها في واحد لا ماتريس وحداخرى كتخرج لينا لا ماتريس ديدونتيتي اللي كنرمزو لها اي ان. لا ماتريس ديدونتيتي كنرمزو لها اي ان. دونك ا فوا بي ايكالا اي ان. بي كنقدرو نرمزو ليها ا موان زان. لو ديتيرمينون ديال واحد لا ماتريس، دونك هنا لو ديتيرمينون ديال ا كنرمزو ليه دي او تي ديال ا، كنحسبو مثلا بحال هكا دي او تي ديال لا ماتريس كاملة. بالنسبة لواحد لا ماتريس ا دو لين دو كولون هي ا فوا دي موان بي فوا سي. بالنسبة لواحد ماتريس ا تخوا لين تخوا كولون هي هادشي اللي خارج هنا. كيفاش كنحسبوه؟ بالنسبة للولى كنبقاو غاديين مثلا من x1 y1 z1. بالنسبة لهاد الأولى x1 كنكوشيو هاديك لا كولون اللي دايزة معاها وكنكوشيو هاد لا لين اللي دايزة معاها، كتبقى لينا y2 y3 z2 z3 وكنديرو لها نفس القضية بحال هادي. دونك هي x1 كوم فاكتور y2 z3 موان z2 y3. نفس لو كا بالنسبة ل y1 كنكوشيو هادي ونكوشيو هادي وكتبقى لينا x2 z2 x3 z3. مي هنا عندنا ان بلوس وهنا عندنا ان موان وغادا بلوس موان. كيفاش كنديروها؟ هي كنشدو واحد الموان زان تا هو كوم فاكتور مع هادو. دونك موان زان ا لا بويسونس في اينا لين حنا وفي اينا كولون حنا. مثلا في الاولى حنا في لا بروميير ليني هي هادي واحد بلوس في لا بروميير كولون، دونك واحد بلوس واحد هي موان زان او كاري هي بلوس ا. في هاد لو دوزيام كا هي موان زان ا لا بويسونس حنا في لا دوزيام لين وفي لا بروميير كولون، دونك جوج بلوس واحد هي موان زان ا لا بويسونس 3 هي موان زان.